السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أحمد عقيل، وفي الفيديو ده إن شاء الله هنعمل مع بعض اللعبة بتاعة الدوج أو الجامبينج دوج، اللي هو بياكل العظمة عشان يزود السكور. لو التعبان لمسه السكور بيقل لحد ما يوصل لأقل درجة. تعالى نشوف كده اللعبة مع بعض. إحنا بندوس على الفلاج دوت، فيبدأ كده الحاجة تتحرك. أول ما بلمس التعبان يبدأ السكور يقل. لو كلب، يعني لو الكلب كل عظمة بيبدأ السكور يزيد واحد، زي ما احنا شايفين كده. ولو لمس بيبدأ يبدأ يختفي ويظهر تاني. بس لو فضل كده كذا مرة الكلب التعبان يلمسه لحد ما السكور ده يوصل لصفر، هنلاقي إن هو خلاص كده أنت كده خسرت اللعبة. فاحنا زي ما شايفين كده اهو، التعبان هيفضل يلمس الكلب لحد ما نوصل لإيه؟ إن السكور يبقى صفر. هنشوف إيه اللي هيحصل بالظبط. طبعا شايفين اهوت إن الكلب شكله بيتحرك، ولما ندوس على المسطرة بينط لفوق. نعرف نعمل كل خطوة من دي مع بعض إزاي كمان شوية بعد ما نخلص الفيديو ده كده. المقدمة بتاعت اللعبة شوفوا، ده المفروض إن أول ما يبقى صفر خلاص بقى جيم أوفر، خلاص كده اللعبة خلصت. طيب تعالوا نبدأ كده واحدة واحدة، ونجيب لعبة أو نفتح سكراتش جديد. نفتح كده سكراتش كده، فتح معانا سكراتش تاني. طيب أول خطوة كده، لو جينا بصينا تاني على اللعبة هنلاقي تعالى نقسم الموضوع لكذا خطوة علشان الموضوع يبقى بالنسبة لنا بسيط. احنا هنا عندنا كأن في حاجة بتتحرك. يعني احنا عندنا هنا في كلب باين ان هو بيتحرك وبينط لفوق، وعندنا تعبان بيتحرك في اتجاه الكلب، وعندنا عظمة برضه بتتحرك في اتجاه الكلب، وعندنا السحاب اللي فوق ده برضه بيتحرك في اتجاه الكلب. لا وكمان في شجرة. ايه هو بقى اللي بيتحرك وايه اللي ما بيتحركش؟ تعالوا كده نبدأ بأول حاجة، نجيب الخلفية بتاعتنا ديت، ونجيب الكلب ونجيب التعبان. يبقى أول خطوة احنا هنعملها إن احنا هنعمل ايه؟ هنجيب الصور بتاعتنا، ونمسح الصورة دي، ونيجي هنا نجيب كلب، نكتب دوج، هيجيب لنا الدوج ده اهو. طيب هنا انا في الكلب انا محتاج ايه؟ لو دخلت على الكاستم عشان اشوف الاشكال بتاعته هلاقي ثلاث صور. انا محتاج اول اتنين بس. يبقى ده بالنسبه للكلب، وهنحطه في المكان ده. طيب حجمه كده كبير شويه، ممكن نخليه 40، هيبان ان هو ده كده كويس، ده حجمه كده كويس. طيب بعد كده نجيب الخلفيه، هندوس هنا هنلاقي ان بلو سكاي، الخلفيه دي اللي احنا عايزينها. كده جبنا الخلفيه. طيب بعد كده عايزين نجيب الشجره. نيجي هنا ندوس على السبرايت ونكتب كلمة تري. كده جبنا الشجرة بتاعتنا. طيب ازاي بقى بيبان قدامي ان الشجرة بتتحرك وان اي حاجة بتتحرك؟ اولا احنا مش الكلب مش هيتحرك. الكلب اولا نخليه ان هو ازاي، ان انا لما بدوس على المسطرة كده بتنط لفوق وبينزل تاني، وان هو بيبان ان هو بيتحرك. تعالى كده نعمل الخطوة دي بتاعة الكلب. يبقى احنا كده جبنا الحاجات دي، جبنا الكلب وجبنا الشجرة وجبنا الصورة. ممكن نخلينا نكمل الحاجات الأول، بعد كده نبرمج واحدة واحدة. هنجيب هنجيب التعبان. اه عندنا التعبان ليه كذا شكل. نخليه طبعا نازل تحت كده عشان يكون باين. لما نبص تخش على القسم انا محتاج الشكل التالت دوت. فهو ده اللي انا عايزه. طب انا عايزه بص ناحيه الكلب. كل اللي انا اعمله ان انا ادوس على فليب هوريزونتال، فكده خليته لف. طيب هو كده شكله كبير، نخليه 20 مثلا، الشكل ده. طيب انا عايزه يكون واضح اكتر، ممكن اغير لونه. يعني اجي هنا اعمل له سيلكت كله، وبدل ما يكون لونه مثلا اللون ده خليه اسود، فاكيد خليته اسود. ممكن ادوس على دي واعمل لها فيل بلون اللون الاخضر. كده كل ده عمال شوف انا ممكن بغير في الشكل
واغير في الشخصيه بتاعتي، واخلي الجزء اللي بره اخليه ابيض، اللي هو حوالين العين ده اخليه ابيض زي ما احنا شايفين كده. كده خلينا ده شكل التعبان اهو. لو انا شايفه ان هو صغير ممكن اغير شكله. طيب انا محتاج اجيب الايه، السحابه كلاود ده كله عشان ابين ان انا فعلا، لا ده شكله كانها لعبه حقيقيه زي اللعبه بتاعت يعني اي حاجه بتنط كده، او ماريو زمان زي ما كنا نلعب لعبه ماريو، بس ايه هنا شكلها مختلف شويه. طيب تعالى بقى ايه نبرمج كل واحده من دول. يبقى احنا كده اول خطوه عملناها ان احنا عملنا الكلام ده. طيب انا بقى عايز اعمل ايه؟ انا عايز اخلي الكلب يتحرك وينط لفوق. فهاجي ادوس على دوت كده، واول حاجه اعملها ايه؟ ان انا عايزه ينط لفوق وينزل لتحت. فانا هقول له ايه لما ادوس؟ لو انا جيت عند ايدي هلاقي ان انا وين سبيس كي بريزنت. لو انا دوست على السبيس المسافه اللي في الكيبورد، فانا عايزه ايه؟ ينط لفوق وينط لتحت. فانا عايز يطلع لفوق كده، اخليه يطلع لفوق لوقت معين وبعد كده ينزل لتحت. لو انا عايزه يطلع لفوق فبغير في قيمه الايه؟ فاكرين قيمه الواي؟ قيمه الواي لما شفت تشوف الفيديوهات اللي فاتت هتلاقي ان احنا بنغير في قيمه الواي في اللعبه بتاعت الايه، المتاهه. وطبعا يعني ممكن انت بص عليها وهتفهمها بسرعه. طيب احنا عندنا هنا لو لما ادوس على السبيس عايزه يتحرك لفوق وبعد كده ينزل تحت، فانا اغير في قيمه الواي. فراح اقول له ايه؟ تشينج قيمه الواي ب 10، وبعد كده غير قيمه الواي بسالب 10. لو انا جيت اجرب كده ايه اللي هيحصل؟ دوست على السبيس، مش ملاحظ، مش شايف ان هو بيعمل كده. طيب لو انا جيت بقى قلت له قرر ان هو الكلام ده لفوق، كرره مثلا 10 مرات، وكرر برضو الكلام اللي تحت ده 10 مرات يعني كده. لو انا بقى جيت ادوس على السبيس بص كانه بينط فوق فعلا. طيب انا عايز اخليه يبقى المسافه اكبر يعني يطلع لفوق اكتر، فهغير قيمه ال 10 دي اخليها مثلا ايه 15. يبقى انا كده عرفت لو انا عايزه يطلع لمسافه اكبر فهغير في القيمه دي وادوس بقى بص بيطلع لفوق اكتر. طبعا ده كده هيخليه ان هو ايه يخسر يعني صعب جدا ان هو يخسر. ممكن نعملها دي في المستوى الاول، ولو حابين نعمل كذا مستوى من اللعبه نعمل ايه؟ نغير القيمه دي بدل ما ينط لفوق كده وينزل مسافه اكبر، لا نخليها اصغر. بس انا في الاول نخليه اصغر عشان ايه؟ يقدر ان هو يخسر ويبقى اللعبه شيقه اكتر. كده احنا خليناه ينط لفوق. عايزه بقى يبان ان هو بيتحرك، فده سهل جدا. ودي كنا قلنا قبل كده بس مرة تاني ان انا عندي كذا صورة للكلب، لما اغير ما بينهم هيعمل ايه؟ هيبان ان هو كأنه بيمشي. فانا جبت لما ادوس على الفلاج ده، ده البداية بتاعتي. يعني اي حاجة عايزة كل ما ابدا اللعبة تبدا تشتغل اقول له وين فلاج كليك، وبعد كده عند الكنترول اقول له فوريفر يعني كرر ده على طول. عايز اقول له بقى ايه؟ يغير في الشكل، فهيجي عند اللوكس نقول له نيكست كاستم. بس لو جيت دوست كده هيجري بسرعه جدا جدا جدا، وانا مش عايز كده، لا انا عايزه يجري ويستنى شويه. فنيجي عند كلمه ويت ونخلي ويت دي مثلا 0.3، ندوس بقى كده فيبان ان هو بيجري. لما ادوس على دي مع دي هيبان ان هو بينط لفوق وبيجري. يبقى دي اول حاجه عملناها ان هو ايه؟ ان هو يتحرك، يبان ان هو بيتحرك وينط لفوق. طيب تاني حاجه عايزين نبان من الشجره، يعني الشكل اللي قدامي ده كانه بيتحرك. الموضوع هتلاقيه ابسط ما يمكن. هو ايه بقى بالظبط؟ ان انا الشجره دي اخلت يعني اول ما ابدا كل مره يبدا تبقى موجوده في المكان ده، وبعد كده تبدا تتحرك لحد فين؟ لحد ما توصل المكان ده. يبقى لما انا بقول له انها تروح للمكان ده هقول له ايه؟ جو تو كذا، جو تو. جو تو اجي منين؟ من عند الموشن. فانا اقول له جو تو اكس واي اللي هو اللي انا واقف عندها بالظبط. اقول له جو تو اكس واي كذا، هي دي. طيب انا عايزه بقى يروح لعند المكان ده، فاقول له ايه؟ لو انا قلت له جوتو هلاقيها بتتحرك مره واحده، انما انا عايز تبان ان هي في حركه، فاقول له ايه؟ جلايد. جلايد يعني يتزحلق. جلايد يعني يتزحلق. فجلايد لحد المسافه دي. الكلام ده انا عايزه ايه؟ يفضل على طول طول ما انا بلعب. فاجي هنا اقول له فور ايفر، وبعد كده طبعا قلنا الحاجه اللي متفق عليها ان احنا ايه؟ لما ادوس عليه يبدا يشتغل. لو انا جيت اجرب الكلام ده إيه الله ايه الحلاوه دي؟ فعلا بيتحرك زي ما انا عايز بالظبط. بس لسه ما عملناش التعبان طبعا وما عملناش السحاب.
حلو جدا. طبعا لو دوست على المسطره هلاقي ان هو بيطلع لفوق. لو انا شايف ان هو حركه الشجره دي سريعه اقدر اغيرها من جلايد دي اخليها 2 سكند. فلو جربت كده هلاقي ان هو يبقى ابطا شويه. ايه ده انا اقدر اعمل حاجه كده فعلا. لعبه شيقه جدا. طيب انا عايز اغير بقى التعبان. خليه برضو التعبان ده يتحرك كده مثلا لحد الناحيه التانيه. برضو خليه يبدا من اول هنا. نفس الكلام زي بالظبط زي الشجره بالظبط. فهقول له انا كده بادئ من المسافه دي. فاروح عند موشن واقول له جو تو اكس واي كذا. وعايزه يتزحلق لحد لحد اخر المكان هنا. فهجيبه كده بالراحه بالسهل لحد ما اجي للمكان ده. واقول له جلايد تو كذا اكس واي كذا. نفس الكلام هقول له كنترول واقول له فوريفر. وهجيب الايفنت اللي انا ادوس على كليك كذا. كده انا عملت التعبان. بس التعبان بقى سريع جدا. بس انا مش عايز سريع كده جدا جدا، لا انا هخليه مثلا 3 سكندز. فهو كده دوست كده على المسطره يبدا يتخطى التعبان. حلو جدا. كده عملنا الشجره وعملنا التعبان. من نفس الكلام هنعمله مع مع السحابه. السحابه الاولانيه دي عشان اخليها تتحرك من هنا هنا. انا عايز في يبان ان هي فعلا حاجه بتتحرك كده كانها سحابه. ممكن اغير شكلها. ممكن لا لو عشان لو انا عايز اغير شكلها هقول له لو انا دوست على يعني هبدا برضه اكرر الكلام ده انا هي واعمل له هبدا اغير في النكست كاستم. هاجي هنا عند اللوكس واجي ادوس على النكست كاستم. وبرضه اخليه يستنى ما بين المره والتانيه يعني نص ثانيه. عشان برضه تبان انها بتتحرك بشكل يعني باين. وحاجة تانية أنا عايزه بقى يبدأ كل مرة مكان معين ويتزحلق لمكان تاني. فهجيب أعمل فوريفر تانية. وأعمل نفس الكلام اللي أنا عملته في الشجرة وعملته في التعبان. طبعا هبدأ أحركها كده لحد ما أوصل للمكان ده. وأقول له جلايد تو كذا. وطبعا هنجيب اللي هي وين فلاج كليك. كده برمجت اول سحابه. تاني سحابه نفس الكلام زي ما بقول بالظبط. هجيب الفلاج وهجيب الفوريفر. فالموضوع بقى سهل خلاص. انا عارف انا بعمل ايه. هقوم جايب دي في الاول هنا واعرف الاكس وواي بتاعتها بكام. وابدا اخدها هنا من الاكس وواي من هنا. وهبدا اخد السحابه لحد ما اوصل للاخر هنا. وهاخد الجلايد تو كذا. انا بقول الحته دي بسرعه عشان هي باينه خالص. طبعا اجرب. لو انا لقيت ان هم اتنين بيتحركوا مع بعض أنا مش شايفهم. فممكن اخلي السحابه اللي هي الكبيره دي 4 سكند والتانية تكون اسرع. زي ما احنا شايفين كده. كده بقى في فعلا محاكاة ان انا في عالم في حاجه بتتحرك. والكلب بيمشي برضه وبيتنطط. ناقص لنا ان انا عايز بقى حاجه لما يعني الكلب ياخدها عشان لو لمس او اتقرص من التعبان لا ما يموتش يبقى في معاه محاولات. فهعمل هجيب له مثلا عضمايه. دي ممكن نجيبها من على النت. طبعا ممكن نيجي نفتح النت كده واقول له مثلا بون مثلا. بون كرتون. هتجيب الصور بتاعته من هنا. واقدر اختار اي صوره من هنا وابدا استخدمها. طيب جبت الصوره ابدا بقى استخدمها هنا عندي في اللعبه بتاعتي. واقوم اعمل لها ابلود من عندي من الكمبيوتر. واقوم مختار الصوره اللي انا عايزها. بقى عندي هنا العظمه اهي. طبعا العظمه هنصغر حجمها الاول. خليه 40 مثلا. وحاجه تانيه اللي هو ممكن نغير برضو في الاتجاه بتاعتها. هنيجي من هنا كده نعمل لها سيلكت. طبعا لا أنا مش عايز كده. ممكن نمسحها تاني ونعملها ابلود. نيجي عند كاستم هنا ونعمل آه، طبعا نفس الكلام عملت خط. فممكن نرجع نعمل ابلود تاني للرسمة. واختارها هنا. اخليها مثلا 30. واخليها عالية بحيث ان الكلب لو ما قطرهاش ما يعرفش ياخد سكور. طيب انا بقى عايز اخلي برضه العظمه تتحرك. نفس اللي عملته بالظبط ان انا هاجي اجيب ان انا لما ادوس على الفلاج
يبدا يتحرك من المكان اللي هو واقف فيه ده. طبعا نخليها عاليه عشان الكلب ينط عشان يجيبها. برضه اقول له فور ايفر، واروح عند الموشن، وطبعا اقول له جو تو اكس واي كذا، وبعد كده احرك العضمايه لحد ما اوصل للنهايه كده، واقول له جلايد. طبعا ممكن نخلي العضمايه مثلا كل مثلا كل 5 ثواني. فده هيكون الشكل بتاعنا النهائي، اللي هو ابدا انط كده. طبعا لسه ما قلناش لا لو لمس ده او لمس ده. اخر حاجه محتاجين نحطها ان هو يكون في عندنا سكور هنا فوق، رقم كده بيعد. الرقم ده هنجيبه منين؟ هنجيبه من عند الفاريبلز. اقول له ميك فاريبل، ماشي. ده هيبقى زي صندوق كده، اقدر ازود عليه القيمه واقدر انقص منه، فاسميه سكور. سميت الفاريبل ده سكور، وبقى موجود عندي هنا. اول حاجه محتاج اعملها ان انا كل ما ابدا لعبه جديده ان انا اصفر السكور دوت. فهروح عند وين الفلاج ده كليك، واقول له ان هو يصفر السكور ده. فاقول له سيت السكور بكام؟ بصفر. طبعا الفاريبل دي خليها سكور. كده اول حاجه بعملها. طيب انا بقى عايزه امتى السكور يزيد؟ لما اول حاجه الكلب يلمس العظمه. فدي هنروح عند العظمه، هنبرمجها عند العظمه. نقول له نقول له كنترول، وطبعا فور ايفر. ممكن هي نخليها في نفس البرمجه دي، ونقول له لو التاتشنج، لو لمست الكلب او دوج، اعمل ايه بقى؟ اولا اختفي. يبقى احنا عايزينه يختفي ويظهر عشان يبين ان هي اتاكلت. فهنجيب الاختفي ويظهر منين؟ من اللوكس. ولا عندنا هنا كلمه هايد، وبعدها شو. ونحط ما بينهم وقت كده عشان يبان فعلا ان هو ان هي اختفت لفتره. مثلا ممكن نخليها نص ثانيه، ونزود السكور. يبقى احنا اول ما تلمس نزود السكور ده. يبقى نقول له الفاريبل، نقول له تشينج سكور باي 1 هنا مثلا. كده المفروض اول ما الكلب، تعال نجرب الكلام ده. اول ما الكلب يلمس عظمه يبدا يزود السكور ب 1. لا هو مش بيزود السكور ب 1. احنا مش عاملين، احنا دي بقى غلطه. احنا ما عملناش السكور، احنا عملنا فاريبل. فلو جينا جربنا بقى دلوقتي نلاقي ان هو السكور هيزيد لما المس العظمه. برضه السكور مش بيزيد. السكور مش بيزيد. طب احنا ممكن نشيل ده من هنا، نخلي السكور يزيد هناك عند عند الكلب. احنا هنا نقول له في الكلب او احنا ممكن يعني احنا نخليها هنا، نخلي ده في جزء منفصل لوحده عشان تبقى احسن. نجيب فور ايفر كده، ونجيب وين فلاج ده كليك، ونقول له لو لمست الكلام ده ابدا بقى يعني غير او خليها تختفي وكده. ونروح نجيب السكور، نزوده تشينج سكور باي باي 1. فنيجي نجرب كده. اه بيزود اهو، بيزود ويبدأ يختفي. كده ماشيين صح. حلو جدا. كده بان ان هو بياكل حاجه. طيب بعد كده عملنا برمجنا كده ان هو لما يلمس العظمه السكور بتاعي يزيد. لو جيت ستارت برضه السكور نزل لصفر. احنا عايزين بقى نبرمج ان هو لو لمس تعبان يختفي. يعني اللي انا عايزه يختفي هو الكلب. فهقول له هنا برضه اعملها حاجه لوحدها. اقول له فريفر، واقول له ايفن، اللي هو الفلاج دوت. وعايز اقول له بقى لو لمست يبقى اف. يبقى لو اف ولمست تاتشنج، يبقى اقول له تاتشنج. تاتشنج تاتشنج التعبان. عايز بقى يحصل؟ اول حاجه انا عايز السكور ده يقل واحد. يبقى اروح عند السكور ده واقول له يعني تشينج ات باي ماينس 1. كده ونخلي السكور يقل يقل واحد. ماينس 1 يبقى كده بيقل واحد. طيب انا عايزه بقى امتى اخسر اللعبه؟ لما يكون السكور ده يساوي صفر. طب ده هلاقيه فين؟ في يعني انا كده اقول له
السناك او التاتشنج سناك بكذا، خلاها بنيجاتيف واحد. طيب غير الاف بقى، لو ما لمسش السناك هنا ويعني لو لمس السناك ولينا هنا قيمه مثلا بصفر، فهنقول ايه؟ كنت عايزين بقى نقول له لو انت لمست التعبان والقيمه بقت بصفر، نقول له خلاص بقى كده اللعبه خسرت. نقول له لو هنا اف تانيه عايزين بقى نقول له لو لو القيمه بتاعت السكور بتساوي صفر او اقل من صفر، فين بقى نقول له الكلام ده؟ ففي الاوبريتور لو اقل من كذا هنقول له ايه؟ هو مثلا اقل من الصفر او يساوي صفر. ممكن نعملها يساوي، بس انا ممكن تكون اقل من يساوي، بس ماشي، بس خلينا في البدايه نخليها ايه؟ ايكوال صفر. ايه هي بقى اللي يساوي صفر؟ السكور. السكور ده جاي منين؟ من هنا. جبنا السكور خليناه بيساوي صفر. طيب بعد ما جبنا السكور خليناه بيساوي صفر، نقول له بقى ايه؟ يبدا بقى هنا يقول لي جيم اوفر. وخلاص كده اللعبه ايه؟ خلاص. طيب احنا عشان نخلي كلمه جيم اوفر نيجي هنا عند الباك دروب، نعمل ايه؟ ونعمل خلفيه ثانيه، عند دوبليكيت طبعا نمسح دي. ففي الدوبليكيت الثانيه دي هنكتب كلمه ايه؟ كلمه جيم اوفر. جيم اوفر. ممكن طبعا نغير الشكل اللون بتاعها من هنا، نخليه مثلا احمر. وبس كده. طيب انا عايز اقول له لما يحصل كده يروح ايه؟ يعمل جيم اوفر. فهنيجي هنا نقول له نيكست كاستم او نيكست باك دروب، اللي هي ايه؟ سويتش باك دروب تو ايه؟ تو بلو سكاي 1. طب انا عايز في البدايه يبقى السكاي او الصوره دي. فهنا نفس الكلام زي ما عملت سكور بزيرو، هعمل الست الكاست او سويتش الكاست سويتش الباك دروب ليه؟ لبلو سكاي 1. لبلو سكاي الاولانيه اللي هي ما فيهاش جيم اوفر. برضه انا عايز الكلب ايه؟ يختفي ويظهر تاني. فاروح اقول له ايه؟ هايد وبعد كده بلو بعد شويه. نيجي هنا تحت نحط كلمه هايد ونستنى شويه، ممكن نخليها قبل الكلام ده. وعشان نستنى شويه هنروح نجيب كلمه ايه؟ كلمه ويت بنص. كده عملنا اللعبه بتاعتنا كده اهوت. لو جيت نط لفوق كده السكور بيزيد. سكور باتنين. لو لمسني السكور بايه؟ بيقل. بص السكور بقى واحد، سكور اتنين تاني. بدأت انط تاني. طيب انا عايز بقى كل مرة اكل فيها يطلع صوت، وكل مرة يعني يطرس فيها يحط صوت معين. طبعا لو سيبناه كده هنلاقي ان هو ايه؟ هيخسر ويتقلب لايه؟ للصورة اللي هي فيها جيم اوفر. ادي واحد، بعد كده يبقى صفر. جيم اوفر. كده اللعبة انتهت. ممكن بقى ساعة الجيم اوفر لما يكون في الجيم اوفر نوقف كل حاجة تانية. بس مش هنعملها يعني، خليها الوقت، مش عايزين نوقف كل حاجه دلوقتي. كفايه اللي هي المعلومات اللي احنا خدناها. بس اول حاجه هنعملها بس احنا هنضيف الصوت، ان هو لما ياكل يعمل صوت معين، ولما يموت يعمل صوت تاني. طيب لا، لما ياكل احنا قلنا لما يلمس الايه الكلب، احنا قلنا هنغير السكور بواحد، وعايزين نعمل ايه؟ ستارت ساوند. فراح عند كلمه ساوند نقول له ايه؟ بلاي ساوند كذا. الصوت اللي احنا عايزين نحطه بقى نيجي عند ساوند، هنلاقي ايه؟ ممكن نيجي هنا في نختار صوت، نكتب مثلا عند انيمالز هنجيب ايه؟ هنجيب الدوج 1، وبرضه نجيب دوج 2. دوج 1 لما ياكل، ودوج 2 لما يموت. فنيجي هنا بقى نقول له ايه؟ نقول له شغل دوج 1. ولما يموت هنا بقى نقول له ايه؟ بلاي ساوند. لما يموت فين بقى يموت؟ اللي هو هنا. قبل ما يعمل الكلام ده يعمل ايه؟ دوك 2. طبعا هنا هنيجي عند الساوند نقول له ايه؟ نختار دوك 2. يعني كل واحده نختار لها الايه؟ الاصوات بتاعتها. كود ونخليها دوك 2. كده عملنا لعبه. طيب لو احنا حبينا نجرب، هي نفس الكلام اهو، تلاقيه بينط عادي. اختار بيزيد، ولو لمس يبدا يموت. طيب تعال بقى نلخص كده اللي احنا عملناه خطوه بخطوه. اول حاجه احنا جبنا ليه؟ جبنا الصور بتاعتنا. احنا جبنا الكلب، وجبنا الشجره، وجبنا التعبان، وجبنا الكلاودز.
بعد كده بدأنا خطوه خطوه، اللي هو احنا نبرمج الكلب ده ان هو يمشي. وعرفنا ان هو عشان نخليه يمشي بنعمل سويتش ما بين الايه، ما بين الصور اللي موجوده عندنا في الكاستم. وبعد كده عشان اخليه ينط لفوق، قلنا ان احنا بنغير في قيمه الواي. فاقول له ايه، خليه ينط لفوق بواي بقيمه 10، يعني فوق، بعد كده ينزل لتحت بنيجاتيف 10. وبعد كده رحنا برمجنا الشجره. قلنا الشجره عشان تتحرك من اليمين للشمال كده زي ما احنا شايفين، اقول له اول حاجه روح للمكان ده اللي هي واقفه فيه، اللي هو اللي هي قيمه اكس وقيمه واي. وبعد كده يفضل يتزحلق لحد ما توصل لايه، للنهايه هنا. هيرجع ايه، يكرر الكلام ده تاني. نفس الكلام ده كررناه للعظمه والتعبان وايه والاثنين ساعتين. عشان نخليه التعبان لما يلمس العظمه. قلنا لما الكلب يلمس التعبان، اول حاجه يعمل ايه، يشغل الصوت ان هو كده يعني يتقرص. ويزود السكور بتاعنا دوت. عرفنا ان السكور نجيبه منين، من الفاريبل، يعني نعمل نيو فاريبل. ونبدا نشتغل بقيمه التشنج دي اللي هو بيزود. والست اللي هو بيخلي ايه القيمه دي اللي هو يعني قيمه معينه. وقلنا لو لمس بيبدأ يقلله، اللي هو سالب واحد، وبعد كده يختفي فترة معينة ويظهر عشان يبقى إن هو مثلا اتقرص. قلنا لو السكور بتاعنا بقى بصفر، خلي ايه الباك دروب اللي هي بالجيم اوفر. ده كده نهاية الفيديو. أتمنى إن شاء الله تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.